والحمد لله كل شيء ميسر، اللهم لك الحمد يا ربي. الحمد لله. يا ربي اللهم يسر ولا تعسر يا ربي حبيبي يا رب. فرق البازوين انت. الحمد لله، اللهم لك الحمد. مشاهدين، صافي طلعتوا، ما عقلتوش من طلعتوا ناقص واحد. والله ما عقلنا حنا. وانت اللي طلعتي. ولا طلعتوا صافي. حتى تجي. انت انا غطلعنا اصلا. راه نزلنا حتى ام هي هذه ام. لا، ماشي. خصني نقول لكم mesdames et messieurs، ندخل عندك ال bloc. لا، دابا ندخل عندك ال bloc، اش ما نسيت. المهم الله يفكك على خير وسامحة بيناتنا، الله يفكك على خير ان شاء الله يا ربي. نعم، تسلم عليك. يلا واحد شوية، دابا ندخل عندك ال bloc. نعم، جبت لك موعد مسامحة. تتبكي هي شنو تتوجع شويه؟ كتوجع، كتبكي، قالت لي مسامحة. والله بخير على خير وبخير يا ربي يا ربي حبيبي تكون. عقلو الواحد premier étage، عقلو premier étage. مشاهدين، دابا راه الوالدة دخلت عندها. هي راه كاينة هنا، كاينة وفاء في هاد الغرفة هادي. دخلت الوالدة تهضر معاها، تنتسناو أيوب يجي عاد صونيتلو، يجي طلع وفاء، يدخل عند وفاء. راه هي قاعد الوليدات جوج. أيوب هو راه داخل مع وفاء. وفاء ضربي على الخبر. السلام عليكم مشاهدين، خوتي سفرات. بخير خير، انت بخير كان خير وبخير. انا مازال تنجري باش نشد. ما يكون خير ان شاء الله، كلشي شكرا. صباحا مشاهدين، سمحوا لي خوتي، كندير مع كاع المشاهدين شي خاص عليك، سمحي لي. بخير على خير. بخير كان خير. علاش كتبكي؟ واش انت اللي تجيبي احسن هديه في الدنيا ولا كتبكي؟ الله يرحمك. لا بخير اختي. ما يكون خير ان شاء الله بنتي، قراي القران، سمحوا لنا بنتي ماشي. شكرا، الله يحفظك. السلام. لاباس؟ المشاهدين ديالنا، دابا يلاه جات اختي سكينه. كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ صديقه العائله kinésithérapie. kinésithérapeute، اخصائي ديال الترويض الطبي. اخصائي ديال الترويض الطبي. سمحوا لنا بنتي، الله يحفظك. هانيه الحاجه، مرحبا، هانيه الصداقة ديال وقفات معنا والله العظيم هذاك النهار هي جبنا في ال clinique، مرحبا. دخلتنا عند المدير، المسكينة بقات معنا حتى لاقصى درجه، والله بخلوا عليها وفوز. مرحبا، ألف مرحبا. انا ندخل نطلع لها هضره، ندخل معاها في شكرا بنتي، الله يحفظك، الله يخلي لها صحيحتها والله يسهل عليها ويفرحها باش تتمنى. مسكينه راه وقفت من الاول، الله هيلا. تلتالي. ايوا الحمد لله، ايوا راه إن شاء الله. مسكينه ملي جات دابا شو عيط لها الصباح، قالت له واش دار وجا عيط لها. راه تا وصال وهذا راه المشاهدين ديالنا، دابا يلاه وصلت خالتي طبعا بوفاء واختي سلوى، الله بخير، بعدا جات من فرنسا مسكينه، بدات بعدا باش تحضر الوفاة ديالها. ان شاء الله، الله يفكها على خير يا ربي، الله يفكها على خير. كاع السميات. وصال، انا وصال. الله يدوز كلشي بخير، الله يفكها على خير، الله يدعيو معايا. الله يفكها على خير، دعيو معاها المشاهدين والله. ودعوتكم مع ياسمين مسكينه، راه كان وقعت لها واحد la fracture، ربي يشافيها. امين يا ربي، امين. ياسمين. نتمنى ربي مزيان. يشافيها. ما كتضرش يدك؟ لا، الحمد لله. شجاعة ياسمين. ايوا نتمنى من ربي يفكها على خير يا ربي. الله يدوز كلشي على خير. تتبكي يعني هكا. ايوا. لا، راه عيطات لي كتبكي. خلعه خلعه قتلها. ايوا نتمنى دابا هي يشافيها يا ربي. امين. ما كتصبرش. والمشاهدين ديالنا، جا الحاج حتى هو، بقى مع اسامة مع عندنا هنا الصباح، بقى اسامة مع الحاج. دابا اسامة نمشي معاك دابا للخدمه. نمشي للخدمه، حطوه عندنا والو. ان شاء الله باذن الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، تحية للمشاهدين قناة البهجة، كنشكركم على التتبع ديالكم وعلى الدعم ديالكم للقناة، كنطلب الله تبارك وتعالى تكونوا بخير وعلى خير، وتحية للمغاربة كاملين داخل الوطن وخارج الوطن، كنطلب الله تبارك وتعالى تفك وفاء على خير وبخير، ودعيو معها الدور ديالكم، الله يفك كل وحدة قريبة تولد، الله يفكها على خير والله يشافي كل مريض. تحية لكم، كنشكركم بزاف، امين. دعيو معنا. اسامة ما ديش لبا حاجة البساله. لا لا ما كاينش بزاف. اه امشي عندك قاعد عميتو. هادشي عند عميتو صافي. بغيتي تشوف اختك؟ ميجان الوضع قال لك لا. علاش؟ مازال داكشي بعيد الغيب. قالك توحش جوديه شوية. هو تهضر معاك داكشي اللي كيجيبو بعيني مازال ما شايفهاش. ما عرفتي اختك غتجي لك معاه واحد cadeau، جيب لك معاه cadeau والله. كتكذب عليا، كتكذب يا راه صافي cadeau. جايب لك cadeau، غتجيب لك cadeau. اقول لي. لا ما عرفتش هي اللي غتجيب لك cadeau. عرفتك. شنو عرفتي؟ حلوة. ما نعرف، المهم هي غتجيب لك cadeau. تجيب لي ماما. غتجيب لي ماما. قال الدري كبير، انا مازال كندوق عليه. يلا سلامه. يلا سلام. كلشي تيجري. الحمد لله يا ربي، اللهم لك الحمد. مشاهدين بقاو شوية عليك. مشاهدين دابا راه وصلتنا الخبر، وفاء ولدات، كلشي طالع الدروج يجري. شنو ايه؟ سدوا علينا الباب. ها هي سمعتي البكيه؟ سبحان الله، دخل اليوم. دخل. ها. دقي الحاجة حلو الكباب، دقي. ديري الكود. دقي حمزة. الحمد لله. الحمد لله وصل الامور بخير. لا سلامتك. لا ما عرفتش وفاء، الحمد لله بعدا دايرة زعما ساهله، ما عندهاش داك المشكل ديالها. اختي فين؟ سير تشوف، سير تشوف. لا الحمد لله، الله يحفظك، شكرا لك بزاف اختي اسماء، الله يكرمك. حسن قلت هي الله يجزاك خير. الله يحفظك، شكرا اختي اسماء، سمحي لنا بزاف والله. الله يحفظك اختي، شكرا، شكرا لك بزاف، الله يحفظك، شكرا. الحمد لله مازال. الحمد لله. يلا. تحية لاختي اسماء infirmière في اكديتال، وهضرات مع، قالت لك هضر مع الطبيب وهذا راه هضرات معاهم دابا، راه في اخبارها هي راه وفاء ولدات. لا ما دخلش. سمعتي الوالدة؟ وقيلا ما كانش دارها. اسماء اللي كانت مسكينه باغا توقف معنا في اكديتال، مسكينه. اخبارها ولدات، هضرات مع الطبيب. مسكينه. توزع قالت لهم مبروك، راه كلشي داز. الحمد لله يا ربي، اللهم لك الحمد. شكرا لكم المتتبعين ديالنا، الله يحفظكم والله يستركم ويجزيكم. ايوا راه الحمد لله فرحنا، اللهم لك الحمد يا رب. طيب تيخرجوا حمزة. لا ماما. يا راسي. ايوا شكرا لهم، والصراحة داكشي في المستوى، الاستقبال ولا كل شيء. والله الصراحة انا كنرجع عارفني راه لو كون شي حاجة نقول لا في الاستقبال ولا تبارك الله الداخل، والله واحد المعاملة تبارك الله ما شاء الله، الله يحفظهم والله يسهل عليهم. فيها الوجع. ويا انا صحتي تترعد باش الله يعينك سبحانه وتعالى. ايوا على والله يخلي لك صحتك، الله يخلي لك صحتك الحاجة. الله يخليك ليهم بركة، الله يخليك ليهم بركة. الله يحفظك، الله يسهل عليك، الله يفرحك باش تتهلا الحبيبة ديالي، الله يسهل عليك. الحاجة. شكرا بنتي الله. دابا سيقتيني باش قلت لك راه مشيت نجيب ساندويتشات كتعمل. والله العلي العظيم، والحمد لله على سلامتها. شنو وقع لي عاوتاني اليوم؟ دابا مشيت عاوتاني كنشوف الورقة مع الادارة، تصوني عليا بوصل قالت لي باش قالنا راه تصوني عليا بوصل قالت لي راه ولدات، قلت لها كيفاش ولدات؟ بقاو كاسين حتى الربعه. لا لا واقف هذاك الشيء. الحمد لله، الحمد لله. وحده. انا قلت لي سكينة 12 وحده، قلت صافي راه 12 وحده. لا لا بأسامة. لا، قلت ثلاثة كاع. هي داروا لها شوية د الغراز البنت. بنت تبارك الله شوية وافيه، ايوا شوية وافي داكشي باش. كانت وفاء النعاس، كانت عزيز عليها النعاس وفاء في الولادات ديالها، كيف سبحان الله هي تبغي النعاس. ولكن تبارك الله عليها صباره. لا لا تصبر، لا لا تصبر. تصبر بزاف. الحمد لله كلشي. لا قلت لها ما تغوتي دايما، راه والله الا قلت حتى سمعناش حنا راه جالسين ما خرجناش كاع. ما تغوتش، ما تسمعش غوت. سمعناهاش قلت كاع. حتى المشاهدين، قلت لهم داك الغوات لا تنصحوا عاوتاني، راه الغوات تيدي الجهد، ما غاديش تلقاي باش تولدي، راه ما تلقاي الا ما كانش عندك الجهد غادي تصفي، غادي تلقاي واعرة. شوية ضروري. لا خليها دابا تطلع. نجيب كبده ضروري دابا، احسن كبده غنمشي نجيبها. وان هي كانت ضد césarienne، ما كانتش باغية césarienne، مع سمعت داك الشيء على دوك اللي في كازا مساكن، ولا سمعت وحده هنا في مكناس وبقات مخلوعه، قالت لها خالتي الا césarienne، قالت لك داك الفتيح اللي داز عليا صافي، قالت لك ايوا الحمد لله يا ربي. انا تنقول يا ربي تولدي عاديه، داروا لها الغراز ولكن الحمد لله بعدا. تحية لخويا جواد الزوج ديال اختي سلوى، مسكين راه صونا عليا باش التليفون مع صافي مربش. يوم تلف تلف برافو، عرفتي راه. وشكرا حتى البنت اللي اتصلت بيا، سميتها اسماء ولا سميتها؟ اسماء. اسماء، شكرا يا بنتي والله يحفظك، وكاع اللي وقف مع وفاء وساندها واللي دعا معاها في التعاليق، الله يحفظكم والله يستركم ويجيكم من كل افات يا ربي، الله يسهل عليكم داكشي تتمنوا في خاطركم بنياتي اخواتاتي، الله ينجح لكل وحده وليداتها. تيقول لها ادعي وفاء مسكينه ما خلات كل شيء، قالت لي يا خالتي ندعي مع كل شيء، الوليدات بالنجاح، اللي بغات الوليدات ربي يرزقها بالذريه الصالحة، والحمد لله على هذه الساعة. حتى la clinique في المستوى. لا الصراحة تبارك الله. جزيل حتى الدكتور العكاوي. الله تبارك الله ما شاء الله. زعما شكروه الناس تعرفوه. الطبي كلهم في المستوى، la clinique، le service، كلشي. الدكتور العكاوي هو المدير ديال المصحه. المدير ديال المصحه. الدكتور نبيل غزال تبارك الله عليه. لا تبارك الله الله المعاملة. فلسفت وصلت كتقلب عليك باش تقول لها دخلي مع تخرج، قالنا راه صافي راه حيت كنا في الادارة كنصايبوا الورق. والله العظيم الا صيفط وصل. ايوا الحمد لله على سلامتك. الحمد لله على سلامتك. يا رب اللهم لك الحمد. الحمد لله عليك كتبقى. الساعة راه فرحه زوينة الحمد لله، الله يفرحكم كاملين. الله يعينك. اسامة. ها؟ اسامة. voilà اسامة ولا يا طيب هو مالك طيب بزاف. تبارك الله تبارك الله. لا لا شنو؟ ولا ايوب جدي، انا جدي ايوب، انا جدي ايوب عشت فيك. الحمد لله. ويلي ويلي دابا انا تيجيبني مازال ما يبانوا الملامح داك الشيء سبحان انا الله. ان شاء الله تزاد اسامة كجا لك تبا ايوب بانوا لي الملامح من الاول. لا ايوب شتي كون قلتي لهم بحال وفاء ما عرفت ما عرفت. دابا نشوف. واصلا وفاء ايوب راه انا هذه الصور ديالهم ديال الصغار بحال بحال انا وفاء ملي كنا صغار. ماشي لا تبارك الله قالت لي انت كيشبه اسامة. ولا تعرف. سمعتي ايوب بنوال فاش تزادت جودي عيطوا لي قطعت، قلت لها لا لا ما قديتش خاصني نقطع السرة، قالوا لي غير قطع يلاه انت الفرميه بقات تتفزع. نوال ولا césarienne؟ Césarienne. دابا واقيلا فاش كتولد المراة هذيك خصهم يديروا كلشي داكشي باش لا خافوا خافوا. هذا هي تبارك الله عليهم ما شاء الله. نعاود. لما تشبه ايوب ايوب لما تشبه دابا كتشبه ليا. داكشي اللي قلت لك سبحان الله ايوب الحنيكات. نهضروا مع السلام عليكم دكتور والمشاهدين ديالنا، معنا الدكتور نبيل غزال، كنبغي نشكرك بزاف دكتور الله يعمر هذا في المستوى. كنا جينا عنده في اخر هو الطبيب الاخراني جينا عنده، فعلا طبيب في المستوى وكيستحق ان الانسان يعني يجي لعنده، لا في الاخلاق لا في الاداب لا في تبارك الله الواجب ديالو على كل ما ينبغي. والله العظيم اقسم بالله وكانوا كاع اللي ما يتفاهم بحال صراحة حتى انتم الناس مزيانين وتبارك الله مدام وفاء راه صباره وتعاونت معنا تبادل كلشي مزيان الحمد لله. الله يحفظها في شنو نسميوها؟ درنا امينه. اميره، الله يخلي لكم الاميرة. امين يا لكم اسامة. اسامة. الله يخليك. امين يا رب، الله يحفظك يا دكتور. مرحبا بكم في اي وقيته. الله يحفظك، شكرا. العيادة راه الاشارة في اي وقيته، الناس الحاجبه كاع تيعرفونا، انا خدمت في الحاجب سنين. قلتي انا ذاك النهار. اي حاجة خصتكم. الله يحفظك يا دكتور، شكرا لك بزاف. وكذلك تنشكروا الطاقم. Bien sûr. اللي كاينين صراحة في المستوى، لا من ناحية التعامل، اخلاق، والله العظيم clinique باب منصور vraiment زعما تعامل top والله العظيم. يجيب l'adresse ديال الطبيب. غادي نخلي لهم carte visite، غادي carte visite. carte visite. غادي نخلي لهم. l'INSAM، voilà. مرحبا. ان شاء الله باذن الله. شكراً. الله يحفظك يا دكتور. الله يخليك، الله يخليك، الله يخليك، الله يخليك، الله يخليك. سمحوا لنا اخواتي شي لحظه، الله يكبر بكم. مبروك عليك اخويا، الحمد لله كلشي بخير وعلى خير، تبارك الله. فيها 4 كيلو 300. شكرا. كيف الامور؟ مزيان؟ مزيان، accouchement avec péridurale، كلشي داز بخير وعلى خير، كانت ولاده بدون وجع. تبارك الله عليكم. الله يبارك الله عليكم، الله يبارك عليكم. وليها في ودنيها. ما بقيتش بيها. واحد ساعتين ان شاء الله ولا بعدا غادي نطلع la chambre، صافي؟ مزيانه بعدا. مزيان، كلشي بخير. حنايا غادي نكملوا femme de ménage، نجمعوا la chambre وندخلوا لها. صافي، سمحوا لنا بزاف، سمحوا لنا اختي مشقاكم، الله يكبر بك. ايوب، فين غادي دابا؟ مشي يجيب لنا ديال خالتي، ما عرفتش فين طلع. ايوا، الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله، دازت الامور بخير على خير. على سلامتك. الله يسلمك اخويا، الله يحفظك. ترى شتي بعدا الاجواء كامله، مازال فيا ديك الخلعه، ما عرفتش علاش. الفرحة الفرحه. والله الا مازال فيا ديك الخلعه، سبحان الله العظيم. اللي مازال نهبط نشوف الاداره، نشوف ديك la prise en charge، شحال من حاجه. عينا كنجريو باش نحضروا لها الساعة. على سلامتها، مبروك العزبة. والله الا عينا كنجريو باش نجيو مع زعما نوقفوا مع ساعة دغيا. على سلامتها ياك؟ دغيا دغيا. عادي بعدا. كنمشيو الساعة عادي. لا، الحمد لله على سلامتها يا ربي، وتحية لكم المشاهدين وعقبال كل وحده محرومة يا ربي. والله الا عييت ما نجري باش نحضر لها والو. تبارك الله على سلامتها، الحمد لله يا ربي. الله ايوا تلف حضروا، ايوا هنا. الله الا على سلامتها يا ربي، ما تعذباتش. لا لا، داز مزيان. 3 دقائق قال لك. والله الا بغينا نجيبو غير غد في يدينا كلشي ساد مع ولدات الصباح بكري. جبت انا معاك جبت. عندي تلميذه مجتهده. والله الا كلشي ساد، مازال خير قدام. السلام عليكم. اهلا، على سلامة وفاء. وبس دايرة عليك، على سلامتها. الله يسلمك. لاباس؟ كي دايرة؟ على سلامتها. الله يسلمك. في عزبه. عقبالك ان شاء الله بشي عزبه انت ان شاء الله يا ربي. لاباس عليك؟ ولاباس، الحمد لله. مزيانه، الله يبارك فيك اختي، شكرا لك، شكرا لله. الله يسلمك. سلمي سلمي يا سلمي. ايوب، sorry على باباك وعلى نوال، ما قلنا لهمش. عرفتي راه تيتسناو راه كلهم. ما تعذبش بعدا دغيا. الحمد لله. عينا نجيو زعما غير نحضروا لها. الحمد لله. يلا هي قالها ايوب، قال لها سلوى، قال لها دابا تاكدتي بلا والله الا دغيا. لا وفاء، تبارك الله كتصبر، ماشي زعما ما تصبر لا والو لا والو. ما غوتاتش كاع، واش شاداني مسكينه في اللي كتبكي الدموع تيتشوفهم كيعطوا تحريق وصافي. كتبقوا عينيها. دخل مع ايوب، دخلتي؟ دخلت الشارع. لا، هي وصلت، قالت لها وعليكم السلام. قالت له دير بحال هذيك اللي جاي، قالت له دخل معاها راجلها وسقف لهم تم. pas possible، قالت له. عقبال كل محرومة يا ربي. امين يا والله رب. العينة ما جري وانا وعيشه زعما باش نجيو نحضروا لها. كانت بخير على خير. الحمد لله على سلامتها. الله يسلمك. اللهم لك الحمد يا ربي. السلام ورحمة الله وبركاته. الله يبارك فيك اختي، الله يخليك. الو، السلام عليكم الحاج بخير. السلام عليكم. الحاج بخير، لاباس عليك؟ لاباس، الله يبارك فيك، بارك الله. الحمد لله، وفرات تفكات بخير على خير. صبر مع الحاج، يقول لك هذه ديال 12. نعم ايوب، نعم. قلت لك وفاء الحمد لله راه تفكات. ايوا، الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك، الله يحفظك. الحمد لله على السلامة. يلا انت واقيلا راك مشغول واقيلا. نعم. تخلقنا هنا، عرفتي شحال من بلاصة مليانه، 5 بلاصة مليانة. وعرفت العزيزة طيب الحديد ديال 12. اغرب المكالمات، رايي شنو كاين؟ تسكتي، الله يسلمك، الله يبارك بخير، الحمد لله. الحديد ديال 12 شحال مشى لي في هذه الفيلا. انا بغيت نصوني كاع والله الا نسيت. بعتي معايا ولا لا؟ الحمد لله على سلامتك، الحمد لله على سلامتك، الحمد لله على سلامتك حبيبه، الحمد لله. تبارك الله عليك صباره، كتعطينا طاقة. امين يا ربي، امين ان شاء الله يا ربي. لك اختي والله. ان شاء الله، ان شاء الله حبيبه ديالي. الحمد لله على سلامتك. بزاف اختي والله. لا لا والو، بالعكس انت عزيزه وغاليه وايوب والحاجة حتى هي. الله يكثر خيرك. الله يخليك. الحمد لله على الله سلامتك. يخليك اختي، شكرا. الحمد لله. الحمد لله على سلامتك. لا مزيان الحمد لله. مشاهدين الله يسهل عليكم حتى نتوما، الله يفرحكم. يا ترى عاد سكت. خاطرو شي حاجة خاطرو. الحمد لله عرفتي شي داز بخير. كنشكر الدكتور تبارك الله عليه، كنشكر البنات اللي كانوا معانا sages-femmes تبارك الله حتى هما، وشي داز بخير على خير. الله يسهل عليكم ويفرحكم، يعطيكم ما نويتو في خاطركم يا ربي. اللي بغى الدار يا ربي يسهل عليه، اللي بغى اي حاجة ربي يسهل عليه يا ربي يا ربي يا ربي، امين. انت راه كتوجعي هنا والحاجة كتوجع على برا. والله العظيم اختي. شوية. شوية. يلا باش نبغي تاكلي كبده اللي جابك ايوب. الله يكبر بكم، شكرا كاع الناس اللي دعاو معايا، كنشكركم بزاف. الناس اللي قالوا commentaire زوين، شكرا لكم. لا ما نسيتكمش والله ما نسيتكم. كنتمشاو كندعي في خاطري، كندعي في خاطري والله العظيم. قبلوا عليا وسمحوا لي اخوتي، والله يسهل عليكم يا ربي. بسم الله. السلام عليكم. نعم. حيت الكبده دابا ولا بلاتي؟ لا. لا لا. احسن تبدا باش نجيبها. لا لا. شكرا. نجيب لك كبده، شكرا، نجيب لك كبده. نجيبو لك كبده دابا. دابا دابا. كترعد عالي. لا مشي على البرد هذا كتجفف. نفسي. نفسي هذه. دابا نخليك ترتاحي وما تطلعش من غرفتك. ان شاء الله. تبقاي تنسيك. ان شاء الله. courage. مازال محتاجين. تربيه المشاهدين. ولا والو. وفاء راه تفكات، وفاء راه ولدات راه تفكات بخير وعلى خير. بلا كوني هاني راه عايشه هنا وناديه بلا. راه عايشه هنا وناديه راه كلشي هنايا. هنا هو ال côté maquillage، قالك واش كاينه مولات الماكياج ولا نجي نقاد ليا لا راه كاين، لا كاين كوافورات يكون هاني. غير اجي غير اجي. والحاج راه عرفتو مسكين مرون. تجي تقدي لها انت، تجي قدي لها انت. تطلع بعدا تطلع. اجي صوبي لها انت. يلاه غير صدمينا اختي، غير صدمينا. قولي لي من كتشبه بعدا، كل من كتوقعي تكون كتشبه. الماما. لا. كتشبه ليا انا. ايوب ولا اسامة؟ لا غير ايوب، انا بانت لي غير ايوب. عرفتي واش ديال وفاء. واش هي وفاء كانت ما كتحملش ريحته ما غاتزوجش غير هو. لا سبحان الله شوف. دابا شتي لا تا اسامة النهار الاول كانت دارت مع اسامة. توريني figure تك ولا باش تعقلي على figure تي مزيان. اسامة ماشي هو، ماشي هي. باش تعقلي على figure تي مزيان عند الريال. ما تحركش راه كتسرع الكاميرا. ما كنحركش. تبارك الله ما شاء الله. ها انت ها وجهي. ما شاء الله عرفتي كتشبه ليه والده. ها وجهي شتيني ولا ما شتينيش؟ ما شبهش مسكينه كاع الوفاء. شتي وجهي. مازال ما نعرفوش دابا كاع. دابا كطيح. مازال ما نعرفوش دابا مازال. سيري الله يعاوننا ويعاونك، سيري تزرتي. راه هنايا ما يمكنناش نزغرتو، ما خصنا ضروري نزغرتو. عشقوا عند النبي والله الا وحنا الناس هنا ضروري. ايوا شنو هما هذيك هي الفرحة ديك حنا عندنا المغاربة ديك باش نعشقوا على النبي، هذاك هو يعني كنعبروا على الفرحة. ما حنا في السبيطار كاين عاوتاني اللي مريض مسكين حالته حاله. لا الفوق كاينين ولاده ديال الولادة. التزغريته ديالك راه غتهبط الصوصو. لا غادي نديروها غير صغيرة. تتخرج. ديري ديزانتين. قال لك حمزة تتخرج. تتخرج. لا ماشي علاش احترموا الناس. كاين اللي مريض. كيكون ناعس مريضه. كاين اللي مات وكاين عاوتاني كاين اللي غادي حنا غادي المريض غادي يفرح غيقول راه شي واحد الحمد لله. على سلامته وعقبال كل محرومة يا رب. خبي الزغريته جبهها حتى الخرجه. هذيك كتعمل هاد الزغريته غير خبيها، خليتها تخرج من ال clinique وتلقيها. غير تخرجي غير من الباب تلقيه. ما شاء الله. ان شاء الله. كنبغي نشكر بزاف الحمد لله اختي على سكينة. سلامتها. والله العظيم الله يسهل عليك اختي. مرحبا. وقفات معنا صراحة. راك خويا راه. والله العظيم كاع هادشي ديال الطبيب وهذا هي اللي زعما تكلفات كتهضر معاهم وقفات معايا من هنا. والله دابا سمحات في خدمتها اقسم بالله. ذاك النهار سمحات في خدمتها وجات معانا وسمحات في ال cabinet، ودابا سمحات في كل شيء، ماشي غير ال cabinet، سمحتي في الجمعية وفي ال cabinet وكل شيء. الله يسهل عليك اختي، الله يحفظك الوالدين. ساعة الخير ان شاء الله باذن الله. ردوك ساعة الخير ان شاء الله يا ربي. حنا دخلنا شفنا البنية تبارك الله ما شاء الله، الله يحفظها يا ربي وشفناها بعين الرحمة. وفاء على سلامتك. الحمد لله على سلامتك. زعما تسلمي انا وعلى سلامتك حبيبه، على سلامتك لاباس الحمد لله حبيبه. كيف بقيتي؟ على سلامتك مبروك العزبة. الله يبارك فيك. الحمد لله يا ربي تبقيتي على خير وبخير الحمد لله. الله يسمح لنا من والدينا حبيبه. ما شاء الله. عندكم البرد، طلع الدم البرد. لا غادي بقى يرجع لك البرد. ها هيا هذا سكتك صورها معها هكاك. ماشي رقيطه هكاك معها. لا الجوع لا البيزا في النار.